يسعد لي الله مساكم خوتي وخواتاتي، وكنتمنى لكم ليلة سعيدة مليئة بالفرح والسرور والتيسير والارزاق والسعادة يا ربي، وديما يكون معكم رضا الله ورضا الوالدين اينما كنتم وارتحلتم باذن الله، ودائما منوريني في قناة ام هشام للاعلانات العقارية. خوتي مرحبا بكم منورينا. جبت لكم اخوتي شقه تحت الطلب ديالكم. الموقع دائما مدينة سلا خوتي، جات اخوتي في الطابق الاول في الحي مدينة سلا، حي الامال اخوتي، قريبه لجميع المرافق الضرورية اللي كنحتاجو في حياتنا اليومية. زائد اخوتي بانها موقع زوين ما شاء الله، موقع استراتيجي كنعتبره. جات اخوتي في الطابق الاول. هذا المنزل هذا فيه 3 السكان فقط. في ال métrage ديال الشقة فيها 71 متر. كاينه جات اخوتي في الطابق الاول، عقلوا ليا، جات عقلوا معايا عفوا، جات مدينة سلا حي الامال، جات في الطابق الاول، ال métrage ديالها 71 متر، محفظة. زائد انها خوتي عندها بيت في السطح فيه 6 ديال الامتار او 6 متر. اش بغيتو اكثر من هادشي اخوتي؟ غزاله تبارك الله السلام بي. كما كتشوفوا ملي كتدخل على الباب كنلقاو جوج ديال المرحاضات، اكرمكم الله واعزكم دائما، مرحاض بلدي ولا رومي بلدي ومرحاض رومي اخوتي، زائد دوش. هادو ثلاثة جاو مع بعضياتهم في هاد الركينه. زائد في الدخلة الباب اخوتي كما كتشوفوا، شوفوا تبارك الله الحمام، اللون السماوي او اللون الازرق ديال السماء كيعطى واحد الرونق جميل مع الابيض في الحمام في الدوش اكرمكم الله. جا غزال تبارك الله سلام بي. جليشته في الحيط اخوتي، يعني شقه ممتازة. نعاود نعاود نعيد لكم المعلومات باش تعرفوا اخوتي، راه كاين بزاف الناس كنعطيو المعلومات ولكن يقول لك شحال الثمن، نعاود نقول لهم اخوتي وعرفوا نتوما. شوفوا لي اخوتي المرافق. جات في حي الامال مدينة سلا، الطابق الاول، métrage 71 متر. جات اخوتي في حي الامل، عقلوا ليا، محفظة وعندها بيت في السطح فيه 6 ديال 6 متر، 6 ديال الامتار، 6 متر، بيت غزال تبارك الله جا في السطح. زائد اخوتي كما شفتوا في دخلة الباب كاين الدروج نقيين، الدار نقية مصبوغه مهويه. كاين هاد البلاكار ملي كتدخلوا مع الباب كتهزوا راسكم، كاين هاد البلاكار في الحيط، كاين هنايا هاد بحال séjour، كاين هاد البلاكار ديال الصبابط ولا ديروا فيه الحوايج اللي مهمة كما كتشوفوا اخوتي. عاد زائد اخوتي واحد المفاجاة زوينة، الصالون تبارك الله صلاح بي كبير كيهز. انا جيت نحسب الحوف تبارك الله، شوفوا تبارك الله القبص والالوان، اللون الابيض وهذاك ال blanc cassé اللي كاين في القبص، شوفوا على رونق جميل. واحد الحاجة اللي لاحظتوها راه كاين العلو، الشقة عالية، ماشي بحال الشقق اللي كنشوفو حاليا قصارين حادرين، عالية. وزائد النافذة يا ربي ما شاء الله اللهم بارك، النافذة كبيرة. شوفوا ليا القبص ما شاء الله، هادشي راقي وعاطي واحد الرونق جميل ما شاء الله. زائد الضو، زائد التلفازه. شوفوا تبارك الله الصالون هزت حتى 7 ديال الحوف اخوتي السدادر. شوفوا ليا القبص، شوفوا ليا ال couloir ما شاء الله زوين. زائد اخوتي جوج ديال الغرف، زائد المطبخ. شوفوا تبارك الله على رونق العلو كاين في هاد الشقة صلعمبي، العلو عالية تبارك الله. كاينه الغرفة الاولى كما كتشوفوا دايرين فيها جليسه هزه تقريبا ما شاء الله اللهم بارك 4 ديال الحوفه، زائد نافذة كبيرة. وهنا كنحماق اخوتي على شي حاجة سميتها الخشب في البيبان، الخشب تعطي واحد الرونق جميل. كذلك الكوزينة حتى هي النافذة فيها كبيرة، ال potager ديالها غزال، المرفق شوف تبارك الله غزاله مضويه، البلاكار في الحيط، لافافو كبير تبارك الله صلع بي، كلشي تبارك الله صلع بي غزال. زائد الباب الخشبي، شوفوا النافذة جات في هذا ال couloir تبارك الله. الغرفة النوم الثانية، شوفوا تبارك الله صلع بي، بلاكار في الحيط قدو قداش كبير. العلو انا عجبني العلو في هاد الشقة عالية تبارك الله عالية، يعني غتكون مهويه. زائد النافذة، كلشي صلع بي غزال اخوتي. نرجعوا لثمن البيع اخوتي. ثمن البيع اخوتي اخر ثمن كيطلبوا فيها 61 مليون، غير قابله للنقاش. شوفوا من برا اخوتي الدروج ديالها غزالين ما شاء الله، عاد الدار من برا غزاله تبارك الله صلع بي. اللي عجباتو هاد الشقة يتواصل معنا مباشرة عبر الرقم اللي كنخليه ليكم في صندوق الوصف. ما تنساوش الاشتراك في القناة ديالنا باش يوصلكم كل جديد يا اخوتي. ما تنساوش اخوتي فرحوني، احسن خلصه عندي هي ملي كتخليو لي الاشتراك وكيعجبكم المحتوى ديالي، هذاك هي الدنيا عندي وما فيها. اقسم بالله كتفرحوني ملي كنوض في الصباح كنلقى تزاد عدد المشتركين كنفرح، تنقول الحمد لله، يعني هادشي اللي كندير وهادشي اللي لقى اهتمام الناس. ها انتم تبارك الله البيت اللي في السطح، شوفوا السطح تبارك الله مشمش نقي مصلوح، صلى على النبي اللهم بارك. كما قلت لكم الغرفة فيها الصاد ديال الامطار غزاله. شوفوا اخوتي الحي كذلك غزال، شوفوا تبارك الله، شوفوا السطح تبارك الله غزال مصلوح نقي، الارضية غزاله، صلى على النبي ما شاء الله اللهم بارك. كما قلت لكم اخوتي كتفرحوني بالاشتراك، ملي كنوض الصباح تلقى الاشتراك، هذيك الدنيا وما فيها، واحسن خلصه هو الاشتراك ديالكم في القناة، تتحفزوني باش انني نزيد نحط لكم الجديد ونزيد نقلب على عروض جد مناسبة لكم ولجميع الناس، ماشي غير فئة ولا فئة، non، كلشي ان شاء الله. خوتي ما تنساوش الاشتراك في القناة ديالنا باش يوصلكم كل جديد، خليو لنا شي تعليق زوين بحالكم، خليو لنا شي تفاعل، وخليتكم على خير في فيديو قادم ان شاء الله.